الرئيس m'a un peu ému الحقيقة ربي. أنا عندي l'ascenseur personnel بتاعي ساهل شوي، مش ساهل التليفون. مرحبا بكم الناس الكل، مرحبا بالتونسية الكل، مرحبا بالمخاطرين بتاعنا، مرحبا بالسادة الصحفيين، الإعلاميين، الأساتذة، أعضاء الهيئة. نحب juste تعقيب صغير على رئيسنا par rapport اللي قالوا. راني مانيش وحدي. أول حاجة وراي جمهور عظيم. ثاني حاجة معايا أعضاء وعباد. معايا أعضاء وناس تخدم معايا ليل ونهار، ومعايا برشا ناس فيهم راهم ماهوش موجودين وماهوش على الساحة، أما ناس ما انتهت. الحمد لله ربي on a déplacé des montagnes وعمل اللي يتعمل واللي ما يتعملش. صحيح يمكن غلط وعارف اللي يخدم يغلط، أما كان غلط راهو على حسن نية، وكان نجحنا راهي مش مزيان. هذه حاجة. حاجة أخرى juste حبيت نقولها par rapport اللي صار البارح. صحيح السيد الرئيس معناتها ذكر الجوارات الكل، أما بعد نزيدو نعطيو شوية détails، راهو ما نجموش نحطو الناس الكل هذايا dans le même sac. مثلا فما عباد ذكرهم السيد الرئيس، عبد surtout واحد فيهم ما نجمش نذكر اسمه على اللي عملوا البارح. نعرفوه. فهمتني؟ هذه حاجة. ثاني حاجة أخرى، لا حاجة أخرى هذا اللي صار البارح. حاجة أخرى نحب نقول رانا رجعنا للثوابت نتاع النادي الإفريقي في جلساتها العامة، في جلساتها التقييمية، في قانونها الأساسي، في التقييم في القانون الأساسي. كان فما ثغرات، كان فما حالات exceptionnelles، نرجعوا للقانون الأساسي. ما لازمناش نبقوا من اللي كانوا صحاح، ما لازمناش نبقوا من التأطير والهيكله الصحيحة. ساعات نسمع كلام علاش نرجعوا للحكماء، علاش ال statut فيه هذا راهو يمنع، هذا راهو مش صحيح. تفضل شفنا وعشنا من 2014 مثلا جلسه عامة حتى تمشي ل 2021 ومن بعد حتى تمشي ل 2022 باش صارت جلسه عامة تقييميه لقينا فيها les rapports financiers، les rapports moraux. شفنا الصار ضباب، ما نعرفوا شيء، ما فما شيء. على خلينا نرجعوا شوية شوية للثوابت نتاعنا باش نجموا حتى كي نقعدوا نحكيو نتبادلوا الاراء. عندكم معناتها ايش باش تقولوا لنا، عندكم نصايح، عندكم لوم، عندكم ملاحظات، عندكم اسئلة، واحنا هوني لا بوصا. هذه حاجة. وحاجه اخرى نحب نقول لكم، سامحوني كنت الله غالب شوية mieux. الشهر اللي تعدى الاخراني شهر كان صعيب برشا علينا الكل، وربي بارك الله فيكم، مرحبا بكم.